الفريم وركس. دلوقتي انت عندك الاساسيات، جه وقت ان انت تستخدم ادوات توفر وقتك وتخلي شغلك شكله احترافي. عندنا نوعين من انواع الفريم وركس، السي اس اس فريم وركس والجافا سكريبت فريم ورك، هما اللي هيخلوك تبني مواقع بسرعه وجوده عاليه. اول حاجه السي اس اس فريم ورك، دي ادوات بتديك ستايلات جاهزه بتوفر وقتك وتخلي التصميم يلمع، زي تيلوين سي اس اس، يعتبر الاكثر طلبا في السوق، مرن وبيشتغل حلو مع رياكت وبيكتب الستايل جوه ال HTML ومثالي للمشاريع العصريه. اما البوت ستراب فهو كلاسيكي لسه بيستخدم في شركات تقليديه، سريع العمل بروتوتايب بس شكله ممكن يبقى مكرر شويه، ولو عايز شغل محلي اتعلمه كاضافه. نصيحه مني ابدا بتيلويند عشان هو الاكثر طلبا في 2025. الجافا سكريبت فريم وركس، السؤال بيحير الكل، رياكت ولا فيو ولا انجولار؟ بص، الاجابه هتعتمد على السوق اللي هتشتغل فيه. خلينا نقارن بسرعه. رياكت جي اس هي الاكثر طلبا عالميا وفي مصر، سهل التعلم، مرن ومطلوب شغله في الفريلانس والريموت. اما النكس جي اس فهو مبني على رياكت بس اقوى للمواقع اللي محتاجه اس اي او زي المتاجر، مطلوب جدا في الشغل بالدولار. بص، لو لسه محتار ان انت تبدا برياكت ولا نكست جي اس، ففي فيديو مخصوص بشرح فيه الفرق العملي بينهم ومين الافضل حسب هدفك، اللينك في البايو او في اول تعليق.